دي شجرة الباشن فروت. دي النتائج بتاعة تلقيح اليدوي اللي أنا كنت عملت له فيديو على القناة. مش هكدب عليكم وأقول لكم كل الأزهار بالتنية موجودة بتقع، وممكن الثمار بعد العقد زي اللي أنا هوريها لكم دي كده. دي لسه واقعة النهاردة، والنسبة بتاعة السقوط بتبقى من 10 ل20%. أهم حاجة ما يحصلش إجهاد حراري، عشان ده بيزود نسبة إن الثمار تسقط. ولازم يكون الري في وقته، ونسمد بسماد NPK مش بلدي.